السلام عليكم. كيف ما كتشوفوا، le prix ديال SGTM في la séance ديال نهار الجمعه، فراه كانت la clôture بواحد le prix ديال 614.70. هادشي اللي عطانا واحد la performance ولا واحد la progression ديال 10%. وحاليا suite لهاد les 4 premières séances، فراه الناس اللي شارين SGTM، فراه حاليا غادي نشوفوا باللي في le portefeuille عندهم داروا واحد la progression ديال 60%، اللي déjà واحد le pourcentage زوين. La question اللي كتطرح دابا هي واش غادي نعاودو نشوفو في la séance ديال نهار الاثنين، la cinquième séance، واش غادي نعاودو نشوفو واحد la réservation à la hausse ديال 10%؟ Donc باش نقدروا نجاوبوا على هذا السؤال، فراه كاين un seul moyen اللي هو le carnet d'ordres، اللي هو الصديق ديالنا في les introductions، حيتاش ما كتكونش عندنا واحد l'historique اللي نقدروا نتبازاو عليه ولا لا نقدروا نتبازاو عليه باش ناخذوا واحد القرارات ديال l'investissement. Donc غادي نمشيو نشوفو le carnet، l'historique ديال ال carnet ديال SGTM في هاد les 4 premières séances. كيف ما كتشوفوا هنايا، عندنا واحد le mur défensif ديال واحد la demande اللي كل نهار كانت كتكون اكثر من 10 المليون. كل نهار كتعاود 10 المليون في la séance الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه. هادشي اللي كيعطينا واحد le mur défensif اللي زوين واللي كيخلي ديما تكون عندنا واحد la réservation à la hausse ديال 10%. Donc باش نقدروا نديروا واحد l'estimation واش غادا تكون عندنا هاد la séance، donc غنشوفوا هاد le montant اللي تالوا نهار الجمعه ديال اللي كيمثل لينا هاد la quantité demandée fois هاد le prix ديال l'achat، donc اللي كان تقريبا هو 6 المليار ديال الدرهم. Donc غادي نديروا واحد la simulation اذا نشوفوا شحال غادا تكون عندنا la quantité demandée الا عاودوا هاد les institutionnels حطوا نفس ال montant اللي حطوا نهار الجمعه. Donc غادي نديروا هذا بعدا، نديرو 10% ديال l'augmentation ديال la réservation à la hausse اللي غتعطينا 676 درهم. Donc غادي ناخدو هاد le prix اللي كان تحط نهار الجمعه وغنحيدو منه داكشي اللي قدروا انهم يساتيسفيو، قدروا انهم ياخدو، اللي كان هو 35 مليون. Donc غتعطينا encore toujours واحد تقريبا نفس 6 المليار. Donc باش نعرفوا la quantité اللي غادا تكون، غادي ناخدو هاد le montant اللي مازال قادرين نحطو les institutionnels وغادي نديفيزيوه على le cours اللي غادي يكون possible نهار اثنين. Donc غادا تعطينا اللي نقدروا نشوفوا الا عاودنا شفنا هاد le montant ديال 9 المليون ونص. Donc الا عاودوا حطوا نفس هاد le montant اللي تونجاجاو به نهار الجمعه، عاودوا تونجاجاو به نهار اثنين في le prix de marché، فراه c'est fort probable اننا نشوفوا واحد la quantité، واحد la demande ديال 9 المليون. Donc هاد les quantités échangées و le volume، ça dépend على les vendeurs، واش الناس غادا تبيع او لا لا. Donc هادي اللي نقدروا نقولوا تيكون نهار الاثنين، c'est fort probable اننا نعاودو نشوفوا هاد 9 المليون ديال la demande اللي غادا تعطينا bien sûr واحد la hausse ديال 10%. Donc غادي نشوفوا دابا نديرو واحد la petite comparaison entre les valorisations ديال هاد les trois sociétés اللي qui sont les principaux concurrents ديال SGTM. اول حاجه غادي نشوفوا هي la valorisation بهاد le prix ديال 614.70، واش SGTM رخيصه او لا غاليه par rapport les concurrents ديالها. وغادي نديرو la deuxième comparaison هي le carnet de commandes. غنشوفو le carnet de commandes ديال les sociétés كيفاش ندير باش نقدروا نديرو une estimation ديال le prix اللي كتساهلو SGTM، واش بهذيك 10% ديال نهار الاثنين واش غتكون مازال ça attire l'intérêt ديال les institutionnels باش يشريوها. Donc الا مشينا باش نقدروا ناخذوا هاد ال PER ديال SGTM، غنمشيو نشوفوا ال prospectus اللي حطاتو لينا في l'IPO اللي حطاتو لينا. فراه عطاتنا واحد ال PER اللي حطات لينا كيف ما كتشوفوا هنايا بالنسبه ل 2025، فراه كان عندنا واحد le PE ديال 23، le prix بهاد le prix ديال 420، donc 23 ب un prix ديال 420. Donc 420 كان عندنا واحد le PE ديال 23. Donc هذا هو le cours، donc هنايا c'est le PE. Donc عندنا القاعده المشهوره ديال PE كتقول c'est que PE ديال une action كيساوي لينا le cours ديالها. Divisé par le, pardon, le bénéfice par action. Donc هذه هي قاعدة, c'est la règle كيفاش كنحسبوا هاد le PE. Donc باش نقدروا نعرفوا le PE, donc كتعطينا, الا بغينا نعرفوا le BPA, le bénéfice par action, donc خصنا نديرو le cours de la société divisé par le PE. Donc le bénéfice par action de SGTM 2025 كان هو 12.26 درهم ديال الرباح بالنسبة لكل سهم. يعني كل سهم ديال SGTM في 2025 عطانا 18.26 درهم. Donc الا طبقنا هاد القاعدة ديال PE اللي كيساوي le cours على le bénéfice action باش نعرفوا le PE الحالي ديالها بالثمن ديال 614, فالقاعدة تكفي اننا نديرو égal الثمن الحالي ديالها اللي هو 614.70, غادي نديرو نقسموه على le bénéfice par action. Donc حاليا فراه la valorisation ديال SGTM راه elle est valorisée 33,6. Donc باش نعرفو la valorisation, ال PE ديال TGCC, غنمشيو نشوفو في Investing وغادي نقلبو على TGCC, هي هادي. Donc le PE ديالها هو 41.1, ونقلبو على le concurrent suivant اللي هو Jet Contractors, ها هي, avec ال PE ديالها هو 49.1. Donc كيف ما كتشوفوا ب le prix الحالي ديال SGTM ديال 614.70, فراه le prix مازال رخيصه, مازال la valorisation ديالها رخيصه par rapport les concurrents ديالها ديال TGCC او Jet Contractors. Donc الا جينا نشوفوا هادشي, الا جينا encore نديرو une comparaison par rapport ال carnet de commandes, فكنلقاو SGTM عنده اكبر carnet de commandes ب 34 مليار ديال الدرهم, كتجي مورا TGCC اللي عندها 19 مليار ديال الدرهم, واخر وحده هي Jet Contractors اللي عندها 9 المليار ديال الدرهم. Donc يعني ان TGCC, SGTM pardon, la valeur ديالها مازال رخيصه par rapport les concurrents ديالها, tout en sachant que بلي هي اللي عندها اكبر carnet de commandes. يعني راه la valorisation ديالها elle est toujours intéressante par rapport les concurrents ديالها. Donc الا بغينا نديرو واحد la petite estimation, نديرو واحد l'estimation خفيفه على SGTM, نشوفو شحال الا خدينا مثلا غير, par exemple, خدينا غير ال PE ديال le concurrent ديالها اللي هو TGCC, نشوفو شحال le cours اللي تستاهل. Donc غنديرو cours SGTM. Donc باش نقدرو نديرو, القاعده بسيطه, نديرو le bénéfice par action ديالها que multiplie le PER ديال TGCC اللي هي le principal concurrent ديالها. Donc فراه le prix اللي تساهل الى درنا قارناها selon la valorisation ديال SGT ديال TGCC, فراها تستاهل واحد le PER, واحد الثمن, pardon, واحد الثمن ديال 750 درهم. Donc هاد الثمن ديال 750 درهم فوقاش نقدروا نوصلوا ليه؟ Donc حاليا في la cinquième séance راه مازال ما وصلناش ليه. في la séance suivante غنشوفوا واش نقدروا نوصلوا ليه. Que multiplie 1,1, voilà. Donc la séance 6. اللي هي le 23 12 2025. غادا تكون عندنا وقربنا نوصلوا لواحد la valorisation اللي تقريبا هي la valorisation ديال TGCC. Donc بخلاصه، فراه la séance ديال نهار الجمعه، ديال نهار الاثنين ان شاء الله، اللي هو le 22، فراه c'est très fort probable اننا نعاودو نشوفو 10%. وهادشي نظرا لجوج ديال العوامل، انه هاد le montant اللي alloué الا تعاود ت alloua هو النيت، فراه مازال غنشوفو واحد la demande ديال تقريبا 9 المليار ونص ديال les actions، 9 المليون ونص ديال les actions، pardon. و bien sûr فراه الثمن ديال 676 فراه مازال رخيص par rapport les investisseurs، donc كيبان لهم une bonne opportunité ديال l'investissement. Donc بالنسبه la séance ديال le 23، فراه c'est très fort probable اننا نعاودو نشوفو 10%، وموراها donc le 24 هنا ال marché يقدر يبدا يدخل لينا في واحد la zone ديال la négociation، يعني ما غاديش نعاودو نشوفو 2025. Donc اللي هي هنا غنقدروا نعاودو هنا غادي هنا bien sûr que غادي نبداو نشوفو l'action كت négocia ب le prix ديال ال marché، يعني الناس غادا تبدا تبيع، غادا تبدا la prise de bénéfices و le prix il va consolider avant de reprendre ان شاء الله. Donc هادشي اللي كان بالنسبه للفيديو ديال اليوم. Donc بخلاصه، نهار الاثنين راه c'est très fort probable اننا نعاودو نشوفو une réservation à la hausse ديال 10%. نهار الثلاث كاين الاحتمال ديال اننا نعاودو نشوفو واحد 10% اخرى. Donc نهار الاربعاء نقدروا نشوفوا واحد la correction، واحد 2% او لا ناقص واحد 2 3%، وغادي يدخل لنا le prix في la négociation. هادشي اللي كان بالنسبه للفيديو ديال اليوم، وكنعاود ناكد لكم باللي هادشي مجرد محتوى تعليمي وماشي واحد النصيحه ديال البيع ولا ديال الشراء. قبل ما تاخذ القرار ديالك قرا، دير les études ديالك او لا شوف مختص في هذا المجال. شكرا والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.